السلام عليكم خوتنا الصيادين. راح نتكلم لكم على موضوع الخطاطيف، وان شاء الله تكون الفايده. تبعوا معايا بسم الله. تما الله يبارك الانواع والاشكال والاحجام، وكل نوع في بلاصتو، وكل خطاف عنده الميزه ديالو. وحنايا كاين واحد صبو واحد ان بتي طابلو هكذايا فيه كالكو زانديس باش الصياد يعرف واش راه يشري، ونشوفوا بالعقل بالعقل في كل موديل ابيبري الميزه ديالو. هاد الصوره راني نقلتها ان شاء الله في الفيكس. نتكلموا مثلا، نبداو بالاول. راح يقول هنا ان افيتاج تريبل ادج، مثلا لافيتاج تريبل ادج ماذا يعني ذلك؟ نروح مثلا لهاد الخطاف هذا من نوع اونر، نشاهدوا في الصوره هنا راه الطريقة اللي مضاو بها لافيتاج، يعني هذاك الرحية تاع السنارة ولا بوين تاع السنارة جاية على 3 أوجه: الوجه الأمامي، الوجه الجانبي، يشكلنا هاد لا بيراميد، يعني ماضي على 3 وجوه. السنارة ماضية على 3 وجوه. الثاني نشوفو لانسين هنا يقولنا فورجي. فورجي لامسون فورجي. هاولا لامسون فورجي. كيفاش نقدروا نعرفوا لامسون فورجي؟ بكل بساطة نجو للخلف تاع لامسون، نشدوه هكذايا، كي نشوفو من الخلف تاع السنارة نشوفو الانحناء المعوج، هذا هو الفورجي. ومعاه يلاقيه لامسون دروا، يعني كي تشوفو مباشرة يجي دروا. لامسون رونفيرسي اللي عنده الشوكة تاعو خلفية. عندنا لي دو فامي، امسون اباليت، هاي لاباليت، و امسون انو، هاو لي زامسون انو حلقة. دوك نزيدو نتكلمو على لي زونكونج. لي زونكونج هاد الجماعة اللي يقول لك اللي خارجين فيهم الروتور يسموهم عندنا في الجزائر، نقولوا الروتور. السنارة يجو فيها 2 سنات خارجين والا سن واحد، هاهم ليك. هاد السنارات هادو باش ما يخلوش الدود يعاود يخرج والا الطعم ما تكروش ينبه. فيهم ان اونكونج، فيهم دوبل اونكونج. نيرفوري هاهم ليك لي بالات. كاين بعض السنارات تشوفوا معايا هنايا عندهم دي تيري او نيفو تحت لاباليت باش يرونفورسيو لنا لاتيراس. هادو نستعملوهم للسنارات باش نصيدو بلا جيك والكالاج الخشين وما يشبه ذلك. عندنا ودوب ارديون. الارديون سي هاد لو روتور اللي يسموه عندنا الجزائريين لي روتور. ولو دوبل ارديون كيما مثلا في بورتوشينو ولا لو دوبل بارد. لو بورتوشينو عنده الروتور تاع الدوده، والدوبل بارد مثلا ها كون نشوفوا نلاحظوا هنايا، نعملوا نلاحظوا نلقاو عنده 2 شوكات خارجين له او نيفو دو لا بوينت. هذا يعاون لو فيراج السمكه تما راح تعلق في مجرد انها تلمس السناره. واش نزيدو نروحو لي بوينت بيروكي، لان نشوفوا السناره فيها انحناء كيما لي باك فورشي تاع لي بيروكي. ننتقلوا الالترا فان. السناره الالترا فان سي لامسون اللي تجي رقيقه، وتاوعنا بالعاميه يطلها السلك، تجي رقيقه عندها اون بينيتراسيون رابيد، وشنو ما تسمحلناش باش نمسو حوت كبير باش ما يكونوناش لي زاكسيدون اللي يتكسروا. وكاين فئات اخرى من الصنانير، مثلا لي باراليل جيج هادو يستعملوهم مثلا في لي لور تاع لي لونسي ايفي وما يشبه ذلك. عندنا دي زامسون اللي يستعملوهم في لاجيك. دي كولور اللي كاينين راكو تشوفوا هنايا، كل لون عنده اللوغو ديالو. احنا جينيرالمون نستعملو في النيكل. النيكل هي لا كولور هذه اللي نقولوا حنايا شغل تجي ميتاليك، لا كولور ميتاليك. والدوري مثلا، هاو الدوري الذهبي معروف. ولكن معظم الاوقات حنا نستعملوا لو نيكل نوار ولا النيكل نورمال. نيكل نوار تلقاه جينيرالمون في سي دي زامسون نوار،
وفي الكربون ايضا يجوا نوار. وكاين دي كولور روج بلو اكزيستيو هادوما باش يكون كاموفلاج انسان كيسحقو. والإينوكس، الإينوكس في البلدان المتقدمة شوية راه ممنوع، باسكو سي ميطال اللي ما راهش يديكومبوزا ويعيش بزاف في فم السنارة لو كان يقطع، وراح يأذي السمك، راه ممنوع. كاين احجام اخرى مثلا لي زامسون راكم تشوفوا معايا، سي دي زامسون تيكسون. لي زامسون هذا معقد التركيب، نديروهم جينيرالمون على لي تشاد، فيهم لي تيت بلومبي، فيهم انعواج باش يسمحوا لنا باش يجوا تما انيفو مع تشاد. تقدروا تشوفوا معايا ابي بري. فوالا هاو لامسون تيكسون مركب، يعني عنده تركيبة خاصة. يجي هنا كي تشوفوا معايا هنا لي تيت بلومبي يجوا عندهم لي كروش، لي كروشي هادوك. فوالا لي كروشي هادوك كما كتشوفوا هنايا، لي كروشي هادوك يتركب عليه لامسون تيكسون. هذا لامسون تيكسون كي يتركب للداخل. المهم التيكسون كاين دي زامسون مامو تكلمنا كاع الاحجام، وتكلمنا ليكسترا لون، سنانر اكسترا لون يجو لي تيج تاعهم طوال بزاف. وكاين دي زامسون كور اللي ما يرفدوش، كاين دي زامسون فرابي كيما هذا اللي ما يتعوجوش ما ينحلوش واعرين. كاين دي زامسون اتيت بلومبي نركبوهم جينيرالمون في لي بتي تشاد، ولا نركبوهم مع ديراغلو ولا. وكاين لي تريبل، لي تريبل هادو تاني عندهم بلايصهم ونستعملوهم في لابيش بالفيف، نستعملوهم مثلا كيما هادو في تركيبات تاع ليلور. وكاين كيما قلنا حتى لي تات بلومبي فيهم انواع واشكال، مثل هذا النوع تاني ايضا يروح يتركب على اللونسون ولا يتركب على بواسون اكسترا لون. المهم حنايا القاعده اللي ناخذوها ونستفادوا منها، الصناره هذه عندها احجام واشكال ندارت باش نعرفوا واش نركبوا عليهم طعوم. يعني كل صياد عنده اون بريفيرونس، يحب يصيد لي سبايدي، كاين الصيادين يحبوا يصيدوا لي بيلاجي، كاين كل واحد الماركات العالميه هذوما خدموا لهم احجام واشكال. ولو كان تدخل يعني في هذا العالم صدقوني راح تيه يعني. هنالك احجام اللي بالك الانسان متواضع هكذا بالك مازال ما شافهمش في حياته خلاص. بلا نتكلموا بصفة عامة، نتكلموا بصفة عامة، نقولوا حنا لامسون يسحقوها. الخصائص تاعها واش يكونوا؟ انها السنارة تكون ماضية، السنارة تكون ذات جودة، السنارة اللي المعدن تاعها لاباس به ويسمح يديكومبوزا في البحر باش ما نأذيوش السمك. السنارة تاعنا لازم نحسنوا الاختيار حسب الطعوم ديالنا. اذا كنا نصيدوا بلا بادور سونجيل وانما كراب، وانما نديروا سناره صحيحه خشينا اللي تسمح لنا بهذاك الامر. اذا كنا نصيدوا بالدود مثلا نستعملوا السناره خصيصا للدود وتكون رفيعه وطويله وعندها لي روتور تاعها نسمعوا. واذا كنا نصيدوا يعني صيد خشين شويه نكاليو مثلا الكرون بواسون، نستعملوا ثاني السنارات كامل احجام كبيره اللي ترفد الطعمه كونستونت كيما الكالامار، لي سيبيات كالي بالحي بالفيف البوري، وكل حاجه في بلاصتها. وان شاء الله نكون ما طولتش عليكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.